خوتي خواتاتي جيناكم فيديو جديد، نتمنى اعجابكم والتفاعل مع الفيديو. نتمنى تستمتعوا اوقاتكم، وحنا وجهه الى حديقه الحيوانات والطيور. يا ولا فامي، احنا وصلنا للبلاصه اللي غادي نتجولوا فيها ان شاء الله. احنا قربنا ليها هاد شويه. هي حديقه الطيور والحيوانات، هي سمينا حديقه الطيور ولكن الطيور والحيوانات. والطبيعه هذيك ترتاح فيها النفسيه، وبنادم كيبدل الروتين وكيدي ولا. هذه هي الطريق، احنا قريب ان شاء الله. الحديقه هي انشأت في 1982، تحتوي على مجموعة كبيرة من ومتنوعة من الطيور والحيوانات وبمناظر طبيعية خلابة. والمهم تمشي لها بنادم نحصل على المتعة والسعادة والبهجة، التعرف على أنواع الطيور والحيوانات، والرقص ديال الهجرة ديال الطيور والحيوانات، وعلى أنواع الطعم ديالها. ذلك هذه الحديقة مكان تعليمي وترفيهي. هذا المكان والله فامي، احنا وصلنا للحديقة الطيور. خوتي كلشي في الطبيعة. السلام يا سلام. انتم خوتي الطيور. انت كنت مربي هذا في السطح؟ يا سلام. وهرب الذكر وبقات نتوى في لاكاج، والله ما سمح فيها. انتم السميه ديالو كلوبيس. كيولف بنادم. كيولف. رخيصه. جيت انتم خوتي هاد الدخله ديال الحمام، البطيطات، هما الطوس. يا سلام يا سلام، البطيطات، الحمام. فواياج. كاين فواياج كاين. طلع الخير. بونجور صافا. انتما خوتي يا سلام يا سلام، خصكم تجيو تزوروا هذه الحديقة. هذا تيقولوا له فلامون غوز. فلامون غوز غوزي اصلا. ايوا ايوا
سياح ومغاربه واجانب. راه هذوك الحيوانات كذا. الوعي الغزال. ايوا عيد قريب عيدو فيه خسي باش مزيان. غزال دوكاس. هو ده خوسي الوعي. ايوا تا اخي شي واحد تعيد به تعشي قبيله. ما عارف تبارك الله. اللهم بارك. شحال اللون ديالو بحال الحجر ياك تيبانس. كيعيش في الصحراء. كذا كاين السميه ديالو. تبغي الشمس مقلوبه. تما خوتي واحد الميزات كبر بزاف. عزاز كبر بزاف هذا. شوف قصر يا سلام. انتما هادي يلاه تزاد صغير. الطوس نقصي شي واحد الجو معايا. انا فاهمك واحد صغير. ايوا انا في كيفك له نشوفوا الباب. صافا دابا خصك تمشي يدي. مالك باغي تدابز؟ ولا دو حقرينا مساكن حبسينهم هنايا. كنقزوه يا سلام. هذا جمل فرنسا. انتم اللي يعرف سميتو يديرها في كومونتير. هو ديسي حتى نوض يشوفوا فيهم تنزلوا ليه راه واحد اخر صاحبو ولا هو اللي يعرف سميتو يكتبوا في كومونتير نشوفكم. واحد التوصيل شو سميتو.
هانتوما اخوتي الالعاب حتى اللي جاب مع الدراري الصغار هنايا كاين فين يلعبوا. ها هو هذا من فرنسا. نقلبوا على سميتو هذا بغيت سميتو. كاين طوس لا شنو هاد الطوس هذا؟ بعد المرة توصل حتى لهنا. ها هي لا طوسي السلحفاة كرون. كي غادي تلعبي. شفت الالعاب سمعت موسيقى. عرفتي تلعب مع راسها. يلاه باي باي. هانتوما اخوتي واحد الطوس فين راه. ايوا نزل ندير لهم السيارات. عمري ما سمعت انا الصوت ديالو. عيشه العبيله. حيدوا هذا الببغاء هذا اللي كان بحال هنا. كلاكسون والله الا بحال شي كلاكسون. فين هو داخل الاخير حتى اللي ماكله كاينش بحال شكل الكلاكسون. ببغاء 7000 درهم. ازرق الاصفر. ايوا سمعتي هذاك الببغاء الرمادي يساوي 4000 درهم. سولت عليه. ايوا واش بيريس. هاي الاسم ديالو بمدينة. يا اخوتي قربت الصلاة جولة وما سقيناش بكم. هذا ما كان غنشوفو. يا اخوتي شكرا على المتابعة و اللي عجبو الفيديو متنساوش لايك كومونتيرو بارطاج مع صحابكم.
موت. وين نازل؟ الصوت صاحبي تكرو. تنظف راسهم كلشي نظافة نظافة من الإمام.